क्योंकि चलती है अलविदा कहते हैं। के बाद अरबी ज़बान कुरान और हदीस की ज़बान है। अरबी ज़बान हमारे हबीब तो जहाँ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान है। अरबी जन्नतियों और पुराने फरिश्तों की ज़बान है। तो आइए अब हम आपको अपनी ज़बान की लज़्ज़त से आशना कराने के लिए एक ऐसे मुहर्रिर को दावत देते हैं जो इस ज़बान में नज़र पूरा रखते हैं, जिनका उन्वान तहरीर व अलामुहा है, यानी जंग आज़ादी में उलमा इकराम का किरदार, जिनसे मेरी मुराद रफ़ी के दर्स मोहम्मद मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं मौसूफ से शेर के साथ दावत देता हूँ। महफिल में चार चांद लगाने के बावजूद जब तक ना पाए उजाला ना हो। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह। अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तहिनु वला तहज़नु वअंतुमुल अ'लौना इन कुंतुम मु'मिनीन। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अय्युहल असातिज़तुल मुबज्जलून والضيوف الكرام وإخواني في الله، في هذه المناسبة الميمونة أنا أريد أن ألقي أمامكم كلمة وجيزة حول الموضوع المحدد حركة التحرير وأعلامها، فالرجاء منكم جميعا وأن تستمعوا إلى كلامي هذا. إخواني في الله، هذا من المعلوم لديكم أن بلاد الهند كانت نابعا للوطنية. إنها كانت أكبر مركز للوهميات والخرافات. أهاليها كانت بعيدة كل البعد عن الإنسانية وشرفتها، عن الإنسانية وكرامتها، عن الإنسانية وخصائصها. إنها تعيش عيشا جاهليا، عيشا فاسقا، عيشا باطلا، عيشا بعيد عن المنهج الطبيعي المستقيم، عيشا أقرب وأشبه بالحيوانية والوحشية. عبادها البطل الإسلامي الجليل محمد القاسم فنادى أول مرة في دلاجل الكفر والشرك كلمة لا إله إلا الله، ونور البلاد من كل الحقانية، ورفع راية الإيمان. ثم تسلسلت الفتوحات الإسلامية للإسلام والمسلمين في هذه البلاد الغريقة في الزيغ والضلال، وتطور شأنه شرقا وغربا، شمالا وجنوبا، حتى آلت الحكومة الإسلامية في نصرة الغرب التي تولت إلى كتلة بديلة. لكن نريد أن آخرين تأقلموا وتعايشوا، تقابلوا وتصالحوا، تكاسلوا وتناكروا. إنهم سئلوا بمشاكل ذاتية وأعرضوا عن المهمات الحكومية. إنهم سئلوا بالمصالح الفردية وأعرضوا عن المسؤوليات الهامة. إخواني في الله، هذا من جانب، وفي جانب آخر أن الإنجليز كانوا في مصر، فأنه كان منتظرا للفرصة، منتظرا للموقع المناسب، منتظرا للهجوم على البلاد، فهذا كان له فرصة ثمينة. فتصدر داخل البلاد رويدا وتوطن في إيمان الحكومة شيئا فشيئا حتى سكنت النفوذ في دون البلاد وعرضها، وتقدم له الوصول في داخل البلاد وإيمانها، فما لبث إلا تحقق وتسيطر على هذه الحكومة الهندية وعزل الملك المسلم فهذا الشرف ونفاه إلى النفوذ وقتل أبناءه في
أيها الحبيب، ماذا وقع بعد؟ ماذا حدث؟ إنه تصير غالبا جابرا، تصير حاكما حارسا، تصير غالبا خالدا، تصير غازلا خالدا، تصير شاكرا قائلا، تصير ذاكرا ماشيا، تصير منتقما للإسلام والمسلمين، فوضع السيف في أهاليها وقتلهم قتلا وسفكهم سفكا وعد لهم عذابا نكالا واستعملهم استعمالا ونهبهم نهبا وقصمهم قصدا وظلمهم ظلما وحبسهم حبسا وشردهم تشريدا، فكانت المعيشة ضيقا ضنكا والحياة ذات ضرعا. إخواني في الله، في هذه الأحوال البئيسة الضيقة خرج الرجال والملوك والأطفال المسلمون والعلماء الربانيون والشبان المسلمون الأوفياء يتجمل بذكرياتهم وتضحياتهم تاريخنا لحركة التحرير. إنهم خالفوا هذا النظام الجاهل من الإنجليز، خالفوا حدوده وضعوا عليك الأمر عميقا ونفخوا بالدعوة والامتثال والقتال. إنهم تحملوا مشاكل شاقة، تحملوا مصائب فاضحة، تحملوا الاعتداءات الظالمة الجائرة، تحملوا القتل والضرب، تحملوا العذاب والنكالة، تحملوا الحبس والنفي، تحملوا كل شيء من النفس والنفيس. هذا ابن سلطان الذي عانق الشهادة، وهذا الشيخ رحمة الله الكيلاني والشيخ عمر السندي والشيخ محمود حسن الدوغندي والشيخ عبد الباقي الشهيد، وفي الأخير الشيخ حسين أحمد المدني والشيخ بركة الله المالك والشيخ محمد علي جوهر والشيخ أبو الأنام أسد وما إلى ذلك من العلماء والأبطال المجاهدين الذين أرخوا تاريخا عظيما. هؤلاء العلماء وفقهاء الذين قاموا دورا فعالا أدوا فعالا عظيما في إشعال الحرب في ميدان شامل وإقامة حركة المناديل الحديدية. إنهم ثبتوا ثبوت الجبال الراسيات وقاوموا مقاومة شديدة حتى قام الإنجليز رافعا ذنبه قائما خاصا إلى وطنه الأصيل. فالجملة أن كل ذرات من ذرات هذه البلاد تشهد بدماء الشهداء المسلمين الذين قاتلوا واستشهدوا في سبيل تحرير البلاد. كما قال الشاعر في اللغة الأردية: चमन के दर्रे दर्रे को पिलाया है लहू हमने, चमन के दर्रे दर्रे को पिलाया है लहू हमने, गुलों की बात क्या ख्वाबों को भी प्यासा नहीं छोड़ा। इख्वानी फिल्लाह, لكن من الأسف الشديد أن الإسلام والعلماء هم المتهمون اليوم، وهم غدارون وهم خداعون وهم إرهابيون، بل الطائفات الهندوسية الشريرة تلقن تاريخا ممسوخا مشوها حول حركة التحرير وتشيع وتعرض عملا عن التضحيات التي قام بها المسلمون وتنكر عن ذكر فعالهم وماثلهم لكي يدعي المسلمون أن نصيبهم أيضا في حركة التحرير ويحرموا من حقوق الوطن بسهولة ويسر. فيا إخواني، يجب علينا أن نشعر بنسائس أعدائنا ونجيبهم جوابا مسكتا مفعما، فلا يكونوا ناجحين في غرضهم المشروط، وندعو الله تبارك وتعالى أن يحفظنا من شرور الحاسدين ومكر الماكرين. فأكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله.